بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا أشرف الخلق محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى سبطه الحسين بن علي الشهيد. طبعا في هذه الأشهر شهر محرم وشهر صفر أقمنا العزاء لبضعة رسول الله وسبطه الإمام الحسين في جميع أنحاء العالم، في الخليج وفي إيران وفي العراق وفي أمريكا وفي أوروبا، في كل العالم الحمد لله. وكما نشاهد عبر الأقمار الاصطناعية وعبر شاشة التلفزة نرى أن فكر الحسين عليه السلام يتطور يوما بعد يوم. الناس تفهم لماذا ثار الحسين. صار فكر الحسين في أذهان المسيحيين وفي أذهان اليهود وفي أذهان غير المسلمين، يعني فصاروا يفهمون فكر الحسين. صار مضرب المثل، مع أنه هو كان طبعا مضرب المثل، بس صاروا يفهمون أنه لماذا ثار الحسين ويتعلمون دروس من كربلاء. فالحمد لله دروس كربلاء كانت موجودة في العالم كله، وأقمنا بصفتي منشد حسيني رادود حسيني الحمد لله أقمناها في جميع في كل العالم. وهذه الليالي ليالي مباركة، ويجب أن نعرف الحسين كل المعرفة كما هو كان يعرف الله سبحانه وتعالى. الآن خطرت في ذهني أبيات لأمير المؤمنين حتى يعني نعرف كيف كان معرفتهم بالله سبحانه وتعالى. يقول أمير المؤمنين سلام الله عليه علي بن أبي طالب يقول: وكم لله من لطف خفي يدق خفاه أذهان الذكي، وكم يسر أتى من بعد عسر ففرج كربة القلب الشجي، وكم أمر تساء به صباحا وتأتيك المسرة بالعشي، إذا ضاقت بك الأحوال يوما فثق بالواحد الفرد العلي. فهؤلاء الأئمة مثل أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وولده الحسين هكذا كانوا يعرفون الله سبحانه وتعالى، فيجب أن نتعلم. الحمد لله الذي رزقنا إقامة العزاء. نحن شاركنا في جميع أنواع إقامة الشعائر، والله سبحانه وتعالى يقول في كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم، ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العلي العظيم. نعم، شعائر الله، الحسين من شعائر الله، وإقامة العزاء للحسين مواساة لجده رسول الله، مواساة للأنبياء قبل رسول الله وللزهراء سلام الله عليها. هذه من شعائر الله سبحانه وتعالى التي يجب أن نقيمها. هذا ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. فالذي يريد أن ينال تقوى القلوب عليه أن يقيم الشعائر في كل الشعائر، من اللطم ومن الزنجيل، الحمد لله عزاء الزنجيل وغيره كله الحمد لله أقمناه. كيف تشعر بالراحة النفسية، راحة القلب، راحة سكون النفس والقرب من الله سبحانه وتعالى. والقرآن صريح: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ومجالس الحسين وشعائر الحسين مليئة بذكر الله سبحانه وتعالى. طبعا راحة نفسية.